بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم الاخوان في التتمه ديال التمارين ديالنا اللي متعلق بالتحويل ولا ديال الميمواري ديال 16.2 في 32 بت و في 64 بت. البارتيه الاولى دوزناها في 32 بت وحسبنا لي رو ديالها سواء ابسولي سواء غولاتيف. دابا غادي نمشيو نديرو الميمواري في 64 بت، نحسبوا عاوتاني لي رور ابسولي و لي رور غولاتيف ونقارنوهم مع لي رور ابسولي غولاتيف ديال 32 بت. هادشي اللي لقينا في الفيديو السابق. مزيان، دابا غادي نحسبوا لي رور ديالنا في 64 بت. مزيان، كيف العاده باش نديرو الميمواري في النومبر في سواء في 32 بت في 64 بت. اش كنديرو؟ كنحولو بعدا النومبر ديالنا للبينير. ها هي ليكسبريسيون ديالو راه ديجا لقيناها في الفيديو السابق. ومن بعد كنحسبوا ليكسبوزون. مزيان، عندنا ليكسبوزون في 64 بت شحال كيساوي؟ كيساوي 2 على بويسونس ان اي موان 1 بلس ان افيك 32 في 64 بت ان او ايكال 11. مزيان، ان هاد التيك ان شنو قلنا؟ هي ان هي عدد المرات باش كنزيحو الفاصله. مزيان، هي اللي كتكون فوق 2 على بويسونس. مزيان، 2 على بويسونس ان. لا غادي نشوفو شحال الزحف. درنا الازاحه ديال الفاصله بحال فعاد دوكا عندنا 4 وغادي نوفرو علاش 4 راه ديجا لقيناها في الفيديو السابق. مزيان، نحسبوا هادي. عندنا ليكسبوزون تساوي 2 على بويسونس ان هي 2 على بويسونس 11 ناقص 1 هي على بويسونس 10 ناقص 1 بلس ان. نبقاو دابا عاد ان ها النومبر ديالنا نشوفوا شحال من مره غادي نزيحوا الفاصله. شنو قلنا؟ غادي نزيحوا الفاصله حتى نلقاو اقصى واحد. ها هو اقصى واحد. دونك الفاصله غتجي حتى لهنا. دونك شحال من مره؟ 1 2 3 4. دونك ان ديالنا ايكال 4. ها هي ان ديالنا ايكال 4. نعطيو واحد المثال اخر. الى عندنا واحد 0 0 1 فاصلة 0 0 1 1 من بعد واحد لا نديرو 0 0 1 1. مزيان ياك. في هاد لوكا اشنو هو اقصى واحد في هاد لوكا؟ هذا هو. واش هذا هو اقصى واحد؟ نجيبو حتى لهنا. لا، راه باقي واحد اخر في هاد الجهه. دونك غادي نجيبوه حتى لهنا ونحسبوها ثاني 1 2 3 4. دونك عندك ان هي 4. هذا مثال توضيحي. مزيان، باش تعرفوا بلي هاد ان راه تساوي العدد ديال المرات باش سحنا الفاصله في اتجاه ديال اقصى واحد. مزيان، ان ديالنا تساوي 4. الو عندك 2 على بويسونس 10 شحال؟ ديرو الكالكولاتريس. 2 على بويسونس 10 تساوي 1024. 1024 نقسم منو 1 ونزيدو عليه 4 تساوي نقسم منو 1 1024 نقسم منو 1 ونزيد عليه نتا 4 تساوي 1027. الوغ عندنا ليكسبوزون ديالنا هي 1027 وليكاز المخصصين ليه هما 11. الوغ غادي نحولو هذا لبينير. ومن بعد نديرو ليه ستوكاج ديالو في البلاصه ديال ليكسبوزون. في البلاصه ديال ليكسبوزون الكاز ميموار 11 الكاز ميموار مخصص ليكسبوزون. والسين راه عندنا 16 عندنا 16 جوج فهو بوزيتيف. الوغ عندك السين كيفالون تساوي 0 النص ديال السين. والمونتيس ها هو هادشي اللي كيكون بعد الفاصل. دابا غادي نمشيو نحولو 1027 البناء نقسم على جوج. دابا نغلب هاد الحاسبه. عندك 1027 نقسم على جوج تساوي 513. كتبقى لينا واحد نقسم على جوج 513 نقسم على جوج تساوي 256. كنبقى لك عاوتاني واحد 256 نقسم على جوج تساوي 128. كتبقى لك صفر على جوج حتى غتبقى داكشي هنا
صون على جوج 64 هذيك صفر، صون عاوتاني على جوج، صون على جوج 32 صفر 32 شحال فيها؟ فيها 16 صون على جوج. دايما تستعملو الكالكولاتريس باش ما تخطئوش. صفر ومن صون على جوج غادي يبان لك 8 صفر، 8 مقسوم على جوج 4 صفر، 4 مقسوم على جوج صفر، ايوا جوج مقسوم على جوج واحد، كتبقى لك عندنا صفر. الوغ النومبر ديالنا دايما كنبداو بما ان عندنا القسمة كنبداو من الاخر. دونك عندنا واحد، عندنا 1027 الكيفالون ديالو في بينيه نبداو في لاباز 10، الكيفالون ديالو هي واحد. شحال ديال الزروات؟ واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية، واحد واحد. مزيان شوفوا نتأكدوا واش فريمون عدد ديال النومبر اللي عندنا هنايا راه 11 كيساوي 11. هاي اللي كنصح عندك واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة 10 11. نتأكدوا واش فريمون كيساوي 1027. نفس الطريقة صفر واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة 10. ألوغ هنا النومبر ديالنا إيكال عندك واحد مضروب في جوج بلس زيرو بليس واحد مضروب في جوج بلس واحد زائد واحد مضروب في جوج بلس 10. شوفوا نديرو كالكولاتريس. جوج بلس 10 شحال قلنا؟ 1024. نزيدو عليه جوج ومن بعد نزيد عليه واحد، نزيد عليه واحد فريمون تساوي 1027. الوغ هذا هو ليكسبوزون ديالنا. باش كنقلبو هو ليكسبوزون. دابا عندنا ليكسبوزون، عندنا المونتيس. عيدو بلاتي المونتيس حيت كان خصنا هذا نضربو في جوج على بيسونس 4. نضرب في جوج على بيسونس 4 كيجي هادي لي بان في لاباز. مزيان هذا هو المونتيس ديالنا. ها ليكسبوزون ها لو سين ديالنا. دونك دابا غادي نديرو في الليفر. مزيان هادي السين ديالنا. نحاولو نقسموها على 64. يجينا داكشي صغير. ها واحد ها جوج ها ثلاثة ها ربعة ها خمسة ها ستة ها سبعة ها تسعة ها 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 63 ها 64. بقات لنا واحد الكاس ها 64 هي رقم 64. مزيان الكاس الاولى هذه ديال لو سين بما ان عندنا بوزيتيف دونك غنديرو زيرو. من بعد غادي نحسبو واحد 11 الكاس خاصة ديال ليكسبوزون. عندنا واحد عندنا جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة 10 ها 11 حتى لهنايا ديال ليكسبوزون. فين هو ليكسبوزون ديالنا؟ ها هو عندنا واحد شحال ديال الزيروات؟ واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية واحد.
هو التمثيل ديال ليكسبوزون، داكشي اللي بقى كلشي ديال المونتيس ديالنا ها هو. عندنا 1 2 3 4 5 6 6 الزيروات 1 1 6 الزيروات 1 1. ها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 6 الزيروات. عندنا 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 والباقي نمسحو هادي 1 1 1 1 عاوتاني 0 0 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0. هاد ديما كنعاودو 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1 0 واحد واحد زيرو زيرو واحد واحد زيرو زيرو واحد زيرو زيرو واحد واحد زيرو زيرو واحد واحد. هذا هو التمثيل ديال 16.2 في لي كاز ميموار في الميمواري ديال 64 بت. مزيان خليكم باش نخليكم لي سباس دابا باش نقريو الا كان باش نقلو ولا ديجا كان خاصكم ديروا التمارين. المهم وقفوا دائما كل كنديروا التمارين وقفوا نعطيكم الكيستيون ديالنا، وقفوا الفيديو وديروا المحاولات ديالكم ومن بعد طلقوا الفيديو باش تشوفوا التصحيح واش هو هذاك داكشي اللي خرج لي واش هو هذاك. الا كان عندي شي خطا قولوا لي في الكومونتير راه عندك شي خطا ولا شي حاجه، الا ما كانش خطا قولوا لي راه داكشي اللي درتي راه صحيح مزيان. دابا غادي نمشيو نحسبوا ليرور ومن بعد نقارنوا بداكشي اللي لقينا في 32 بت. مزيان نجيو لهنا مزيان نجيو لهنا. دابا غادي نحسبو ليرور ابسولوت يعني كتبت ابسوليت نديرها ليرور ابسوليت. مزيان ليرور ابسوليت شنو قلنا؟ ليرور ابسوليت قال لكم ديال هو دلتا اكس يساوي اكس ديالنا ناقص اكس بريم. اكس بريم اكس ديالنا شنو هو 16.2. اكس ديالنا شنو هو اكس ديالنا؟ اكس ديالنا سيدي غادي نعاودو نخرجو داكشي اللي دخلنا في الكاز ميموار، غادي نعاودو نخرجو ونشوفو واش فريمون راه يعطينا 16 ماشي 0.2 ياك، واش فريمون راه يعطينا 16.2 ولا غيعطينا 16 واحد القيمه اللي هي قريبه ل 16.2. مزيان مزيان شنو كنديرو؟ غادي ناخدو بلا العمليه اللي راه درنا، غادي تاخدو عاوتاني اكسبوزون وغادي تحولو لاش؟ غادي تحولو للديسيمال. غادي تحولو للديسيمال وتنقصو من 1023 من 1023 نقصو من 1023 غيعطيك ان. وان راه حنا راه ديجا عرفنا راه ديجا المهم الطريقه كتعرفوها ان راه كيساوي لك 4. مزيان دونك بما ان كيساوي لك 4 دونك شنو غادي نديرو؟ غنجيو نكتبو واحد فيرغول المونطيس كلها ومن بعد نزيحو الفاصله ب4 ديال المرات. هادشي اللي غادي نديرو ونشوفو هذاك النومبر اللي خرج لينا واش فريمون غادي نحولو عاوتاني للديسيمال نشوفو واش كيساوي لينا 16.2 ولا واحد القيمه اللي قريبه. الا كانت قيمه قريبه غادي نحسبو ليرور ديالنا هذاك الخطا بالنسبه ديال الخطا اللي كاينه ونقارنو مع 32 بت. مزيان عندك الصفر عندها الاكسبوزر كيبدا من هنا 1 2 3 4 5 6 6 0 ها 1 2 3 4 5 ها 6 ياك. ومن بعد عندك 1 1 1 1 0 0 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0. شوفوا نتاكدوا واش فريمون هادشي اللي درنا واش هو هذاك. مزيان نزيحو بلاص ما نضربو هنايا اصلا نضربو في 2 بلس 4 4 ياك نضربوه في 2 بلس 4 حنايا غادي شنو غندير
غادي نزيحو الفاصل بربعة د المرات، واحد جوج ثلاثة أربعة، دونك غادي نجيب واحد حتى لهنايا ونقصو هنايا، دونك غادي نجي ونمسحو هاد النمبر ديالنا. نتأكد واش فريمون هذا غيعطينا 16. عندك صفر صفر واحد جوج ثلاثة أربعة، دونك جوج على بويسونس أربعة فريمون توصل ل 16. دونك اشنو بقى لينا؟ نشوفو هادشي اللي بعد الفاصلة، كلشي هادشي واش فريمون كيساوي لي 0.2 ولا شي قيمة قريبة ليه. مزيان، تأكدو واش نيت الأرقام هي هاديك. عندك شحال ينوض كيتعاود واحد واحد، نحسبوها واحد واحد باش نقارنو. ها واحد عندك، ها واحد جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة، ها ستة، ها سبعة، ثمانية، ها تسعود، ها 10، ها 11، ها 12 مرة. عندك واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود 10 11، باقي خاصني واحد واحد. 0 1 1 ها 12 مرة. دونك هاد النومبر راه ايكيفالون ديال هذا فيه عاوتاني 62 بت 64 بت. مزيان، دابا غادي نرقمو بعد الفاصلة. عندنا ناقص واحد، ناقص جوج، ناقص ثلاثة، ناقص أربعة، ناقص خمسة، ومن بعد ناقص ستة، ناقص سبعة، ناقص ثمانية، ناقص تسعود، ناقص 10، ناقص 11، ناقص 12، ناقص 13، ناقص 14، ناقص 15، ناقص 16، ناقص 17. عرفت واحد؟ أنا مشيت مع هاد الوحدة، وعاوتاني نديروها غير شوية شوية خطأ. دونك الفاصلة فين جات؟ هذا راه خطأ، ما مزيان. ها هي الفاصلة هنا، بما أن بدينا بالفاصلة نديرو ناقص واحد، ناقص واحد، ناقص جوج، ها ناقص ثلاثة، ناقص أربعة، ناقص خمسة، ناقص ستة، ها ناقص سبعة، ناقص ثمانية، ناقص تسعود، ناقص 10، ها ناقص 11، ناقص 12، ناقص 13، ناقص 14، ها ناقص 15، ناقص 16، ناقص 18، ناقص 19، ناقص 20، 21، 22، ناقص 23، ناقص 24، ناقص 25، 26، ها 27، ناقص 27، ناقص 28. عندك 29، 30، عندك ناقص 30، ناقص 32، 32، 33، 34، ها ناقص 35، ناقص 36، 37، 38، ها 39، ها 40، ناقص 40، 40، 41، 42، 43، ناقص 43، ناقص 44، هذا ناقص 44، 45، 46، ها ناقص 47، ناقص 47، ناقص 47، 44، 45، 46، ها 47، ناقص 47، ناقص 48. فوالا غادي نحولو هذا للديسيمال ديالنا ونستعملو الكالكيولاتريس. غادي نكتبو لكم تحت وكاع نتوما استعملو الكالكيولاتريس. مزيان، نسحب هادي. استعملو الكالكيولاتريس. عندك نبداو بهذا، عندك جوج، ناقص ناقص 3 زائد جوج ناقص ناقص 4. ما غاديش نديرو الزروات. جوج ناقص ناقص 7 زائد جوج ناقص ناقص 8 زائد جوج ناقص ناقص 11 زائد جوج ناقص ناقص 12 زائد جوج ناقص ناقص 15 زائد جوج ناقص ناقص 16 زائد جوج ناقص ناقص 19 زائد جوج ناقص ناقص 20 زائد جوج ناقص ناقص 23 زائد جوج ناقص ناقص 24 زائد جوج ناقص ناقص 27 زائد جوج ناقص ناقص 28 زيد عليه جوج ناقص 28 فاش وقفنا ناقص 31 زائد جوج ناقص ناقص 32 زائد جوج ناقص 35 زائد جوج ناقص 36 زائد جوج ناقص ناقص 39 زائد جوج ناقص ناقص 40 زائد جوج ناقص 40 41 42 ناقص 43 زائد جوج ناقص ناقص 44 زائد جوج ناقص ناقص
47 زيد جوج على بويسون ناقص 48. شوفوا هذه الكالكول ديالها شحال راه يعطيكم، تستعملوا الكالكولاتريس. ها هي عندك جوج على بويسونس ناقص 3 زيد عليه جوج على بويسونس ناقص 4 زيد عليه جوج على بويسونس ناقص 7 زيد عليه جوج على بويسونس ناقص 8 زيد عليه جوج على بويسونس جوج على بويسونس ناقص 11 زيد عليه جوج على بويسونس ناقص 12 زيد عليه جوج على بويسونس ناقص 15 زيد عليه جوج على بويسونس ناقص 16 زيد عليه جوج على بويسونس ناقص 16. هاي وصلنا تقريبا. هذا عطاتنا لو فالور بي اكزاكت 0.2000001 قريبة، مغاديش تعطينا بالضبط ولكن هي قريبة. عاوتاني زائد جوج على بويسونس ناقص 17 ها هي زائد جوج على بويسونس ناقص 20 هاكا تعاودها هنا. المهم الفالور اللي عندنا 0.2000001 هذاك واحد هو اللي غادي يتغير سواء كملتي الكالكول، حيت جوج على بويسونس ناقص 48 غيكون صغير بزاف. دونك هادي على الاقل عطاتنا واحد لا فالور اكزاكت نوعا ما. نكملو ناقص 20 كالكول زائد جوج على بويسونس ناقص 23 زائد جوج على بويسونس ناقص 27 زائد جوج على بويسونس ناقص 28 نزيدو عليها جوج على بويسونس ناقص 31 زيد عليها جوج على بويسونس ناقص 32 زيد عليها جوج على بويسونس ناقص 5 زيد عليها جوج على بويسونس ناقص 9 زيد عليها ماشي ناقص زيد عليها جوج على بويسونس موان 40 زيد عليها جوج على بويسونس. شحال خرج لكم الاخوات؟ سير باقي انا وصلت لهنا لحد جوج على بويسونس ناقص 28. الا كنتو خدامين بهاد الكالكولاتريس غتلقاو بلي عطات لكم 0.1 شحال ديال التسعودات 1 2 3 4 5 6 7 8 جوج 3 4 5 6 7 عاد 8 الاشكال يوم فوا دوز لهادي شو غادي تعطيك؟ غتقرب لك 0.0 غتعطيك 0.200 ولكن هادشي راه خطا، حيت نتوما خدامين بالكالكولاتريس الميموار ديالها حتى هي راه قدها واقيلا دايره 12 البيت، واقيلا راه 12 البيت، وبغيتي انت تحسب بها هاد العدد راه ما يمكنش. اون فوا توصل لحد ديالها غادي دوز لك الرقم الموالي اللي هو بعد 9 بعد 1 9 9 غيكون جوج 0 من بعد سير ولكن الا خدمتو شوف جربوا هاد لوكا في البي سي اللي هو 64 بيت ولا 32 بيت هو غيعطيك باقي 9 وزيد باقي حتى 9 مزيان. تلقاو هاد النتيجه هي اللي غادي تلقاو. المهم جربوها وقولوا لي شنو في الكومونتير شنو لقيتو. مزيان دابا غادي نحسبوا لي رو ابسولي ديالنا لي رو ابسولي. شنو قلنا هاد القيمه دابا نشوفوا نتوما خذوها حتى لهنا بالكالكولاتريس جيبوها حتى لهنايا وي جيبوها حتى لهنايا 1 2 3 4 5 6 7 8 0.1 مورا 8 ديال التسعودات نقصوا منه 16.02 غتعطيك منو ومن بعد تزيد ليه 16 بلاتي هذا. المهم تزيدوا ليه 16 ديروا هنايا 16 ماشي 19 ديروا هنايا 16.199 ولا 16.1 شحال ديال 9 8 1 2 3 4 5 6 7 8 زيدوا 9 زيدوا شي تقريبا شي 3 ولا 3 ديال التسعودات
8. المهم تكون عندك 11 ديال 9 هي، ومن بعد نقصوا منه 16.02. والنسبة كتعطيكم 0.17 وما يمكنش نعطيكم شي قيمة اللي هي صغيرة بزاف، ولكن هنا جو بونس اللي عطيكم 0.17 ما يمكنش. الكالكولاتريس عندنا تميز بالمعقول. شنو نجربو 16.2 نقصو منه 16 اخرى 16.1 وي نعطيكم. شوف ديروا العكس، ما تنقصوش، ديروا العكس ديروا 16.2 نقصوا منه هذه القيمه، نقصوا منه 16 ديروا الفيرغول، ولكن هو اصلا غادي يعطيكم بوزيتيف حيت 16.2 كبر من 16، نقصوا منه 16.1 شي 11 ديال التسعودات، 11 ديال التسعودات بعد واحد ديروها ل 16.2 نقصوا منه 16.1 9 11 ديال التسعودات 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ديال التسعودات شحال غتلقاو؟ واحد نضرب اي 10 على بويسونس ناقص 8. هو الايرور ديالكم، شوفوا شحال صغير مقارنه معنا. الا لقينا 1.1440 18 10 بويسونس ناقص 6، هنا لقينا 10 بويسونس ناقص 8. شفتوا لافونتاج هو 64 بت كيعطيك واحد القيمه اللي هي بروش، فهي المهم واحد القيمه هي بلي اكزاكت، المهم نقولوا فهي قريبه من القيمه انيسيال ديالنا مقارنه مع 32 بت. مع 32 بت كيكون ليرور كبير مقارنه مع 64. دابا ليرور ابسولي راه حسبناه ايكال كومبيان ايكال 1 اي 10 على بويسونس ناقص 8. دابا غادي نحسبوا ليرور غولاتيف. نمسحوا هادي ليرور غولاتيف راه ساهل. خذوا القيمه ديروا الاكسبريسيون ديالها عاد تحسبوا ليرور غولاتيف ايكال دلتا اكس سور لا فالور ابسولي ديال اكس ديالنا، بما انه بوزيتيف دونك غادي نديرو 10 بويسونس ناقص 8. دلتا اكس هي ليرور ابسولي مقسوم على 16.2. ديروا الكالكول شحال غيخرج لكم مضروب في 100 كيكون بالبورسونتاج مضروب في 100. دونك عندك 10 على بويسونس ناقص 8 هي مقسوم على 16.2 هي كتساوي لك بيريود ولكن تساوي 6.17 8 3 9 5 0 6 مضروب في 10 على بويسونس ناقص 10 بالبورسونتاج في 100. ها هو ليرور عاوتاني صغير مقارنة مع ليرور غولاتيف اللي لقينا 32 بت. الاخوان التمرين ديالنا راه سالينا، خدمنا على 32 بت، خدمنا على 64 بت، حسبنا ليرور دون شاكا ولقينا بلي لوتيليزاسيون ديال الناس اللي كيستعملوا البيسي ديال 64 بت عندهم لافونتاج على الناس اللي كيستعملوا 32 بت. الا لقيتي 32 بت الا عندك ميموار لا رام ديال 4 جيجا راه هذا 64 بت راه كيخدم تقريبا 3.89 مقارنه مع 32 بت ما كيستعمل حتى 2 جيجا في الرام. هذا كيستعمل 3 جيجا في الرام، هو خاصو واحد الميموار تكون كبيره حيت باش يستوك الميموار تكون كبيره باش يستوك لك لي نومبر ديالك. الاخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وما تنساوش المهم ديروا في الكومونتير واش هادشي اللي درنا صحيح، واش خرجت لكم لا ميم ريزولطا. في تاكونسيون ديروا دائما 16.2 مقسوم منه هاد الاعداد حيت عندنا الكالكولاتريس عيانه شويه كان خاصها تعطينا ناقص، حيت درنا العكس خاصها تعطينا ناقص 10 على بويسونس ناقص 8 وهي كتعطينا 0.17 علاقه. المهم الاخوان ديروها في البيسي بورطابل ولا البيسي كما بغا يكون وشوفوا الريزولطا واش هي هذيك. اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ما تنساوش تشاركوا الفيديوهات بين الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نخدموا على الضرب والطرح والقسمه ديال جوج ديال لي نومبر
كومبلكس، وبه غادي نختموا ان شاء الله هاد الشابتر واحد ديال الاناليز نيميريك، وغادي ننتقلوا ان شاء الله بعد اسبوع غادي تلقاو فيديوهات اخرين جداد ديال ما يتعلق بالشابتر الثاني ديال الريزوليسيون ديال السيستيم لينيير كيتكتب على الشكل اكس ايكال بي. ان شاء الله اخوان، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.